السلام عليكم. اليوم غادي نتعرفوا على قصة أيمن سينباي، اللي هو واحد صانع محتوى رعب وما وراء الطبيعة، وهو مغربي الأصل. أكيد أغلبكم كيعرفوا، كان كيدير فيديوهات مغامرة خطيرة، كيدخل كهوف، كيمشي أماكن خلاء، وقرا كتاب شمس المعارف. للأسف أيمن حيد القناة اللي كانت واصلة 2 مليون متابع، تصور معايا، وغبر فجأة. اليوم لقاوه الدراري وتعرفوا عليه وصوروه كما كتشوفوه في الفيديو. وللأسف أيمن مسكين كيبان في حالة غريبة، الله يشافيه يا ربي والله يرد الوالديه بخير. الأمر محزن لأبعد حد باش تشوف شاب في مقتبل العمر كان طموح ودابا ولا في هاد الحالة. الله أعلم سبب حالته هادي، ولكن نصيحة أخوتي، بعدوا على هاد العالم ديال الجن وما تقلبوش فيه، ما تقولش غنجرب وصافي، راه اللي دخل ليه كيخرج على حياته. سلام.